من هناك راجل كبير بص عادي بيتفرج على ميه سخنه تولد معاك بسرعه بس هتولد الكرسي ورا بسرعه يا كابتن مراتي تولد في الشنطه ورا هات ميه سخنه هات ميه سخنه ميه سخنه يا رجاله جيبك ميه او حاجه ساعه؟ نعم جيب ميه او حاجه ساعه؟ طب اصبري بس امسكي نفسك طب دقيقه واحده بس انا بس مش عايز ميه انا كنت عايز الدكتور احمد مفيش حد بالاسم ده الدكتور احمد ابراهيم بتاع ايه ده احمد ابراهيم؟ امراض نساء واولاد الدكتور لا حضرتك العماره كلها من اولها لاخرها لا فيها احمد ولا محمدين ما فيهاش دكاتره نهائي انا متابع عنده بقالي 6 اشهر متابع عنده باجي له كل اسبوع هنا هنا اهو وفي الشقه دي وبرن نفس الجرس ده اهو كده اهو برن كده مش ده اللي بيحصل يا حبيبتي ولا لا؟ ايوه ده بيحصل هات لي الدكتور حولني يا ماما سيبي بص خلاص انا همسك لا فين طب راح فين بس يا عم تعالى هنا مفيش احمد هنا يا مدحت يا دكتور احمد يا بيه مفيش احمد هنا انت خش دكتور احمد يا عم احمد بس يا دكتور احمد يا عم مفيش احمد هنا يا شهيرة خش من تحت من هنا يا جدع انت يا دكتور احمد الواحدة لما بتبقى في التاسع بتبقى على اخر اوكي ماشي انا فاهمه يعني انا قلب ايدي اعمل هو ايه؟ ممكن مثلا راكبين تاكسي انا وهي ممكن تروح ايه والدة انا قلب ايدي ايه دلوقتي؟ مش ده خالص هي تعبانه خالص يعني انا مش طالب اي حاجه اعمل لك ايه؟ اعمل لك ايه؟ اجيب لك ايه؟ لا طب بضع حبيبتي امسكي نفسك امسكي اعصابك بس بصي هجيب لك طب قدام المستشفى طيب لا مش مستشفى انا جاي بس عايز الدكتور احمد ابراهيم مفيش حد هنا مفيش حد اسمه احمد مين احمد ابراهيم؟ الدكتور احمد ابراهيم فين ده حضرتك؟ دكتور احمد ابراهيم امراض نساء وولاده ده فين؟ الشقه دي حضرتك شقتي انا؟ مفيش حد اسمه احمد هي ابراهيم دي شقه حضرتك شقتي انا امسكي نفسك كده لا بصي امسكي ايد المدام عضيها امسكي المدام ايه؟ هو في ايه اصلا؟ انا بس عايز ايه؟ انا بس على الدكتور قلت لك مفيش حد هنا بالاسم العنوان غلط العنوان غلط القرن طش حضرتك طش خلاص يا اخويا انت مدام عارفه بس انا مش طب عايز يعني هنعمل ايه؟ ما تاخدها مش عارفه ايه القرن انت كده مش فاهماك يعني انا جيت للدكتور احمد ابراهيم يا بنت الحطاطه يا بنت الحطاطه 8 اشهر وهي حامل وتقعد تعضني مراتي بتقول لك حرام عليك مش عارفه اعمل ايه طب حله ميه سخنه وحبل شد زي مش حبل فاهمه اعمل غسيل ايه طب طب بتقول ايه؟ انا هتتولدي شوف مراتك يا عم حله ميه سخنه يا عم يا عم
واحد